إلى ملفنا الثالث كهرباء البحر الأحمر، حيث التقى الدكتور جبريل إبراهيم وزير المالية وفي حضور ناظر تريك بلجنة كهرباء غرب البحر الأحمر، وهي محليات هيا سينكات ودرديب، في اتجاه حل الأزمة الحقيقية التي تعاني منها الولاية في سبيل تأمين الإمداد الكهربائي، حيث تعهد الوزير باستكمال المشروع بتكلفة تقدر ب6 مليون يورو، علما بأن العمل وصل مرحلته النهائية بنسبة 97% في المحطتين سينكات وهيا، حيث تعتمد ولاية البحر الأحمر في الإمداد الكهربائي بشكل استراتيجي على البارجة التركية، وإن عملية إكمال المحطة تمثل أهم الحلول الناجعة للأزمة. باشمهندس حسن أونور رئيس لجنة كهرباء غرب البحر الأحمر ينضم إلينا الآن عبر خط الهاتف. بداية باشمهندس مرحبا بك ومساء الخير. دعنا نتعرف على الوضع العام للإمداد الكهربائي في غرب البحر الأحمر ومشروع المحطة الجديدة. طيب، شكرا لك أستاذ حذيفة، ومساء الخير عليك وعلى كل المشاهدين. مساء النور. في وطننا العزيز السودان. نعم. وحقيقة يعني موضوع كهرباء غرب البحر الأحمر يعني موضوع مهم جدا جدا، وظللنا منذ العام 2015 نحن يعني ننتظر في انه يعني تصل الكهرباء، وهي من اساسيات الحياة الآن لكل المواطنين. ويمكن المنطقة منطقة مأهولة بالسكان ومنطقة كبيرة جدا جدا، وبها بعض يعني المنشآت الاتحادية موجودة في المحليات الغربية. ويمكن معروف انه المحليات الغربية من اكبر يعني منتجي الذهب في السودان في العمل بتاع التعدين، ويمكن بترفد الخزينة العامة بتاعت الدولة بنسبة تفوق ال 35% من الميزانية العامة لجمهورية السودان. نعم، هيا يعني سينكات ودرديب. سينكات وهيا ودرديب. وحقيقة إنسان هذه المحليات حاس بتهميش كبير جدا جدا منذ استغلال السودان في انه يعني حتى اساسيات الحياه والتنميه الاساسيه والمتوازنه مفترض تصلوا وما وصلته. حقيقه كانت في لجنه سابقه قامت في هذا العمل، ونحن من هنا نقدم لهم بالشكر في عمل اللجنه. والان نحن بدينا عملنا جديد، والحمد لله قعدنا مع السيد وزير الماليه والتخطيط الاقتصادي. نعم، ماذا عن اللقاء الذي انعقد بينكم ودكتور جبريل الوزير، وما هي ابرز وجودنا كان مع السيد الوزير بحضور السيد الناظر تريك ومدير صندوق إعمار الشرق والمهندس المسؤول من كهرباء الشرق في الصندوق، وتناولنا فيه الوضع الآن في المحطات اللي وصلت 97% من اكتمالها، اللي هي محطتين، محطة سينكات التحويلية ومحطة هيئة التحويلية. واتكلمنا في انه المتبغي للدفعيات للشركات الصينية، وهم 3 شركات في حدود 6-7 مليون يورو هو المبلغ المتبغي للدفع. وتفهم الوزير الوضع، وكان عندنا اتفاق انه يوم 6/6 يكون في اجتماع كبير جدا جدا بحضور هذه الشركات لتكمل العمل. لكن يمكن لتطلعات الوزير بعمل خارج السودان وكده يمكن ما اوفى بالتزامه، لكن نحن بنحس انه يعني حتى المواطنين والشباب والناس كلها حاسه بانه طيب. يعني الان يعني الحق هذا حق يعني. طيب، بعد سفر الوزير يعني باشمهندس حسن أونور رئيس لجنة كهرباء غرب البحر الأحمر، ما هي الخطوات القادمة التي أنتم بصددها في هذا الملف؟ الآن نحن عندنا ممثلين من اللجنة موجودين في ولاية الخرطوم، متابعين مع صندوق إعمار الشرق، ومتابعين مع السيد الوزير في تكملة هذا العمل. نحن ماذا نقول نحن الآن خياراتنا مفتوحة لمطالبة بحقوقنا، يعني لأنه الآن حاسين إنه هذا ظلم واضح وبين. لكن نتمنى من الله سبحانه وتعالى يعني إنه الناس ترى هذا المشروع بعين العقل. الشيء الثاني ده نقوله الآن نشوف إنه المشروع ده مشروع ذات أولوية وأهمية قصوى. يمكن في مشاريع كبيرة اقتصادية موجودة في هذه المنطقة، مدينة أركويت السياحية ممكن الآن تكون فيها مشروع سياحي كبير جدا جدا. رأس المال المحلي أو الأجنبي يتخوف في قيام منطقة سياحية في منطقة أركويت، ومشهود لها إنه منطقة
جغرافيتها وطبيعتها في انه منطقه جميله جدا جدا. عندنا مشروع الميناء الجاف في مدينه سنكاد الان يمكن موجود كمواقع موجوده. عدم توفر الكهرباء بيتاثر في انه برضه المشروع ده يعني ما يتواصل. عندنا مصنع للاسمنت في مدينه درديب، وعندنا مصنع للكرتون برضه في مدينه درديب. يعني الان توفر الكهرباء في هذه المحليات ممكن يرفد السودان ويزيد الدخل القومي بطريقه كبيره جدا جدا، ويوفر وظائف ليس لسكان المحليات الغربيه، لكل المواطنين في السودان ان شاء الله باذن الله تعالى. لكن احنا نعيد ونكرر انه خياراتنا مفتوحه في المطالبه بحقوقنا، ونتمنى انه الوزير يتفهم، حكومه السودان تتفهم هذا مواطن بعدم وجود الامصال المحتاجه للكهرباء وطلقات تحفظ بيتعرضوا للهلاك. الشيء الثاني التحصيل الاكاديمي لطلابنا بيؤثر جدا جدا. يعني طالب بيكون ممتحن الشهاده السودانيه وعدم توفر الكهرباء بالنسبه له يعني درجته بتكون اقل من طالب الان موجود في الخرطوم او في مدينه بورسودان. توفر الكهرباء بتخليه في انه تحصيله الاكاديمي بيكون كبير جدا جدا. حقيقه يعني احنا نحس انه هذا ظلم، يعني ظلم كبير جدا جدا، ومناطق يعني مشهود عليها بالعمل الكبير، والان يمر عبر الطريق القومي اللي هو بيرفد السودان بكل الموارد والصادرات اللي بتجي، الواردات اللي بتجي عبر ميناء بورسودان. وفي مدينه هيا يوجد محطه الضغط للبترول. يعني حقيقه احنا بنحس انه يعني طالما اتوفرت دي كل الحاجات دي موجوده في هذه المحليات باعتبارها محليات ذات اهميه وموقع استراتيجي، مفترض توفر فيها تنميه عادله ومستدامه، وهذا ما نتمناه. نعم بكل تاكيد باشمهندس. نحن نعاني في توفر المياه الصالحه للشرب، لانه الان انت ما بتلقى في انه انت تقدر توفر مياه، لانه المياه محتاجه للكهرباء انه انت تجيب بها المياه. حقيقه الشيء الثاني يعني برضو المهم جدا، الوضع الان يعني في السودان تغير في انه اي زول الان بقى يعرف انه طريقه انه يطالب حقوقه كيف. صحيح. فنتمنى انه من الله سبحانه وتعالى ان احنا ما نصل لهذه الحته، ان احنا دايرين السودان موحد، سودان يعني يكون عادل بين كل ابنائه في توزيع التنميه. باشمهندس حسن ونور رئيس لجنه كهرباء غرب البحر الاحمر، شكرا جزيلا على هذه الاضافه بخصوص كهرباء البحر الاحمر، شكرا جزيلا.